السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا مرحبا بكم طلاب الصف الأول الإعدادي. معانا النهاردة فيديو مهم، فيديو جميل هنتكلم فيه على أول يونت معانا في المنهج الجديد. طيب طلاب الصف الأول الإعدادي تركز معايا كده، معاكم النهاردة مستر محمود السيد English Instructor، والنهاردة هنتكلم في شوية تفاصيل مهمة جدا. يلا بينا يلا بينا. طيب يلا بينا طلاب الصف الأول الإعدادي. النهاردة عندنا يونت 1، ويونت 1 اسمه ايه؟ اسمه Life in a Digital World. نركز بقى يا شباب كده، يونت 1 بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الديجيتال وورلد. طب حد يسألني يعني ايه ديجيتال وورلد؟ يعني العالم المتعلق بالديجيتال. طب ايه هو الديجيتال ده يا مستر؟ كل حاجة تتعلق بالإلكترونيات. يعني ايه إلكترونيات؟ يعني الأجهزة، عندك مثلا الكمبيوتر، لابتوب، موبايلز، كل الكلام ده معانا في اليونت ده. طب يلا بينا نبدأ كده ونشوف. طيب let's start with unit 1 lessons 1 and 2 which is called life in a digital world. الحياة في العالم الرقمي. طيب نقرا كده الكلمات مع بعض. يلا نسمع. عندك أول كلمة which is noun اللي هي بتكون e-book، وتخلي بالك هنا عندك مش كلمة book بس، لا أنت عندك كلمة اسمها e-book. يعني إيه e-book يا شباب؟ يعني كتاب إلكتروني. طب مش فاهم يا مستر يعني إيه كتاب إلكتروني؟ كتاب يا حبيبي أنت ماسكه كده PDF موجود على موبايلك. طيب بتقراه؟ عادي بتقراه جدا، ولكن مش كتاب حقيقي أنت بتمسكه في إيدك، لا هو الكتاب لكن موجود على الموبايل. طيب لابتوب، بعد لابتوب اللي هو الموبايل الكمبيوتر العادي اللي انت بتفتحه خلاص. بعد كده نايت مود. نايت مود، طب يعني ايه نايت مود او ايه هو الوضع الليلي؟ عارف لما انت بتبقى ماسك الموبايل بتاعك وبتقعد مثلا ايه تقلب كده تحس ان الاضاءه عاليه، فبتعمل ايه؟ بتعمل حاجه اسمها دارك مود او نايت مود. هو ده اللي هو بيخلي الوضع الليلي. ده النايت مود. ده النايت مود. طب ايه فايدته؟ بيقلل لك مثلا الضغط على البطاريه بتاعتك، فبالتالي بيحافظ لك على البطاريه بتاعت الموبايل. طيب عندي كلمة مهمة جدا اسمها remind. كلمة اسمها ايه؟ remind. طب ايه ده يا مستر؟ هي remind دي كلمة مهمة؟ معناها يذكر. طب ايه المهم في كده يا مستر؟ طب ما هي سهلة. هقول لك انا بقى مهمة في ايه. طيب ركز معايا بقى كده. دلوقتي احنا كنا بنتكلم على كلمة اسمها remind. هل هي مهمة يا مستر؟ مهمة. تعال نشوف انا قلت لك هي مهمة ليه. تعال نبص كده على كلمة remind والكلمة التانية اللي انا عايز اقارن ما بينهم اسمها ايه؟ اسمها remember. طيب ايه الفرق ما بينهم يا مستر؟ قال لك ان الفرق ما بين ريمايند وريمبر كبير قوي، هو متقارب ولكن بعض الطلاب بيتلخبطوا ما بينهم. ريمايند معناها ايه؟ معناها يذكر. طب يعني ايه بيذكر؟ يعني مثلا حاجة تانية هي اللي بتذكرني، مش انا اللي بفتكر بنفسي. طب تعال نشوف. لو انا هتكلم عن المنبه، المنبه ده هو اللي بيفكرك بميعاد شغلك، يبقى انا لما اجي اتكلم اقول ايه؟ The alarm of my work. طيب دلوقتي انا قلت كلمة remind معناها يذكر، يبقى معنى كده ان كلمة alarm دي هي اللي بتذكرني، هي اللي بتفكرني. طب يا مستر هي remember اصلا معناها ايه؟ وايه دخلها باللي انا بقوله؟ هنا بقى النقطة، ان كلمة remember دي معناها يتذكر. كلمة remember معناها يتذكر. طب هو هنا المنبه ده هو اللي بيفتكر ولا هو اللي بيفكرني؟ ها يا شباب؟ شطار، ماشي. المنبه بيذكر يعني هو اللي بيفكرني، يبقى reminds me of my work. reminds me يعني هو اللي بيفكرني. خلاص، يبقى ده الفرق ما بين remind و remember. remind حاجة أخرى اللي بتفكرني، remember لو أنا اللي افتكرت بنفسي. طيب وأنا قاعد كده مثلا بقول إيه؟ أوبا I have a lot of homework. معنى كده ايه؟ انا ها طلاب قولوا لي I remembered. طب يعني ايه remembered؟ يعني انا افتكرت. طب حد تاني اللي فكرني؟ لا انا كنت قاعد لوحدي ف I remembered يعني انا تذكرت that I have a lot of homework، ان انا عندي a lot of homework. Well, this is the difference between remind and remember. خلاص؟ طيب نرجع تاني كده يا حبايبي. يبقى احنا دلوقتي عملنا كده زي علامة كبيرة على كلمة remind اللي هي ايه؟ يذكر.
وقلنا ان هي there is a difference between remind and remember، فتخلوا بالكم منها، كلمة مهمة جدا. طيب the next word is smart board. smart board يعني ايه؟ يعني سبورة ذكية. ايه يا مصر، السبورة بتتكلم؟ لا يا خفيف، السبورة مش بتتكلم، بس هي ذكية زي الموبايل اللي في ايدك كده. يعني ايه ذكية؟ يعني بتتفاعل معاك، زي مثلا ما انا بتعامل اكني دي سبورة ذكية، وكأنها مثلا سمارت بورد، انا بدوس عليها بتروح وتيجي معايا وبعرف اكتب عليها. خلاص. طيب عندي كلمة affect يعني ايه؟ يعني يؤثر. by the way this is a verb، ده كده فعل. طب يعني ايه؟ في كلمة اختها كده كنا احنا اخدناها قبل كده كتير، اسمها effect. طيب what is the difference between effect and effect؟ effect يعني تأثير، التأثير ده الناون، الاسم. خلاص. طيب انما affect يؤثر. طب بص بقى في الجملة اللي انا هقولها دي، smoking نقط our hills. smoking effect ولا smoking affect؟ خد كده 3 ثواني. 1 2 3. smoking affects يعني ايه؟ بيؤثر our health، يعني affects بيأثر على صحتنا. خلاص. طيب عندي بعد كده كلمة تابلت، جهاز لوحي، اللي هو التابلت العادي اللي بتمسكه في ايدك، اللي عامل زي اللابتوب او الموبايل، مفيش اي مشكلة. تكنولوجي اللي هي التكنولوجيا. ويب سايت موقع الكتروني. بيد تايم وقت النوم. ديفايس جهاز. عندك كلمة boring which is adjective يعني صفة ومعناها ممل. physical يعني ايه؟ يعني بدني، شيء خاص بالبدن اللي هو الجسم. خلاص. طيب كلمة screen معناها ايه؟ معناها شاشة، وتخلي بالك من كلمة شاشة عشان عندك نقطة مهمة جدا، هيقول لك screen time. طب يعني ايه يا مستر screen time؟ screen time يعني وقت الشاشة. ساعات كده عارف ماما لما تيجي تقول لك ايه يا واد، يا ابني اقعد بقى ريح، افتح لك كلمتين بدل الموبايل اللي انت ماسكه في ايدك طول الوقت ده وعمال تفر. طب الوقت اللي انت عمال تفر فيه ده اسمه ايه؟ بالظبط كده، هو ده السكرين تايم، يعني الوقت، التايم بتاع السكرين بتاع الشاشه اللي انت قاعد طول الوقت عمال تقلب وتتفرج على فيديوهات او ايا كان. ديجيتال شيء رقمي، وقلنا قبل كده رقمي something which is related to technology يعني حاجه متعلقه بالتكنولوجيا. طيب portable يعني ايه؟ محمول، يعني حاجه اقدر اشيلها، حاجه اقدر محموله كده اقدر اتحرك بيها. خلاص. بلوج مدونه. طيب نيجي بعد كده بقى، عندك حاجه مهمه قوي اسمها هايبرد او هايبريد باص. يعني ايه الكلام ده؟ حافله هجينه. يا مستر الكلام ده هجينه وحافله، ايه حافله يا عم؟ بلاش. عارف الباص؟ هو اتوبيس بالظبط. ايه ده؟ خلاص كده. طب ما تقول باص يا مستر من الاول. هقول لك الفكره بس في ايه، ان هو بيعمل بالكهرباء والبنزين. ازاي يعني؟ يعني انا مثلا احطه في الشاحن الاتوبيس ده هيشتغل؟ بيتشحن عادي جدا، بس ما تحطوش في الشاحن يعني ما تبقاش ظريف. امال اعمل ايه؟ وديه مثلا المكان اللي هو بيشحنوا فيه الاتوبيسات، وليكن مثلا في مكان خاص بشحن الطاقه. مش بتسمع دلوقتي عربيات بتشتغل مثلا بالكهرباء؟ فهو الاتوبيس ده بقى بيشتغل بالاثنين، يعني في ممكن يكون موتورين بالظبط كده، في موتور بيقبل الشغل بالبنزين وفي موتور برضو بيقبل الشغل بالكهرباء. خلاص. طيب دلوقتي عندك extra vocab which is كلمات اضافيه. طيب adventure اللي هي المغامرات. amazing مذهل او مدهش. animals ايه هي الانيمالز؟ حيوانات. cousin ابن او ابنة العم، وخلي بالك ابن عمي، بنت عمي، ابن عمتي، بنت عمتي، ماشي تمام كله شغال يعني. بعد كده habit عادة. homework واجب منزلي. instead of بدلا من. meals وجبات. messages يعني رسائل. news اخبار. تعال اما اقول لك حاجه، عارف كلمه نيوز؟ تقول لي مستر عارفها، يعني اخبار. تفتكر الكلمه دي singular ولا بلورال؟ يعني مفرد ولا جمع؟ دي كده 3 ثواني تفكر. 1 2 3. مفرد. طب مفرد يعني ايه يا مستر؟ دي اخرها اس واسمها نيوز يعني اخبار. حبيبي اهدى بس، هقول لك على حاجه. نيوز هنا فعلا اخبار but it's uncountable. يعني ايه uncountable؟ لا تعد، يعني ما بعرفش نعدها. فبالتالي لما اجي احط فيرب بعدها تاخد فيرب مفرد عادي is، ولا في الباست ماضي تبقى was. خلاص. طيب بعد كده عندي كلمه online متصل بالنت. planes طائرات. protect يحمي. طيب science class حصه العلوم. space فضاء. tools الادوات. useful مفيد. وتخلي بالك من المقطع full ده. هو full ده مهم لان احنا هناخد حاجه جديده اسمها prefix وsuffix.
يعني في منكم كتير ممكن يكون عدى عليه حاجة زي دي، واللي ما يعرفش هنشرح النهاردة the difference between the prefixes and suffixes، وتخلي بالك منها عشان هي نقطة مهمة جدا. طيب stories قصص، guess يخمن. طيب يعني ايه guess يخمن دي؟ يعني ايه بيخمن يا مستر؟ يعني مثلا دلوقتي ويجي واحد يقول لك ايه حذر فزر انا اشتريت ايه. فحذر فزر اللي كنا بنقولها لبعض زمان واحنا صغيرين او بنسمعها مثلا من زمايلنا، هي دي guess. يعني ايه guess؟ حذر فزر guess. يعني ايه guess؟ خمن. خلاص. طيب learn يعني بيتعلم. app اللي هي تطبيق. يقول لك ايه انا نزلت الابلكيشن ده. طب الابلكيشن ده مش كلمه عربي، دي كلمه انجلش واختصارها app. خلاص بالعربي اللي هي تطبيق. طيب wisely بحكمه. طب يعني ايه بحكمه؟ يعني I behaved wisely yesterday. يعني انا شايف ان انا اتصرفت I behaved wisely. خلاص. او I acted wisely. خلاص بشكل ادق، يعني انا اتصرفت بحكمه نوعا ما، فهي دي wisely. facts حقائق. خلاص. interactive تفاعلي. طب ايه interactive دي؟ يعني ايه تفاعلي يا مستر؟ معلش يعني هاتها لي بالبلدي كده كأننا قاعدين على القهوه. شايف الشاشه دي؟ دي كده بالظبط تفاعليه، فهي دي interactive. خلاص. يعني ايه برضو؟ يعني وانت بتستخدم الحاجه بتتفاعل معاك، بتديك رد فعل. دي كده interactive. طيب عندنا كلمه ثانيه اسمها ايه؟ اسمها reduce. طب يعني ايه reduce يا مستر؟ بيقلل. نيجي بقى هنا عندك كلمة type. type يعني ايه؟ يعني بينسخ. خد بقى من كلمة type دي حاجات كتيرة قوي. type يعني يكتب. type ينسخ. type يعني نوع. يعني type ليها أكتر من حاجة؟ طيب بعد كده كلمة main رئيسي. parents الوالدين، يعني your father and your mother باباك ومامتك. save يحفظ. students يعني طلاب. idea فكرة. show يعرض. low light ضوء خافت. planets كواكب. funny مضحك. وبعد كده في ايه؟ طيب funny مضحك. computer class يعني حصة الحاسب الآلي. electricity كهرباء. company يعني شركة. خلي بالك الطلاب اللي بتحب تعمل x2 ما تعملش x2. انا عمال بجري اهو، فانت كده واحده واحده اهدى واسمعني وانت والله هتستفاد. لكن هو بتعمل x2 وبتاع عشان نجري وانا جامد وانا عارف الحته دي، بلاش. اصبر. انا كده كده برضو بحاول بقدر الامكان ما اكونش بطيء، وفي نفس الوقت مش هينفع اطير، انت استحملني. بص يا سيدي، عندك الكلمه دي، انا عايز اسالكم بقى على حاجه. يعني كتير منا في بعض الاوقات احنا لحد ما نكبر ونشيخ ونموت، خلي بالك يعني احنا بنتعلم لحد ما يجي بص ربنا يعني نتوفى كده وخلاص، فاحنا بنتعلم. فمفيش حد معصوم من الخطأ. فعايز اقول لك ان الكلمة دي كانت من ضمن الحاجات اللي وانا صغير كنت بقولها غلط، بس بعد كده يعني الحاجات اللي انا اتعلمتها وعدلتها. خلاص. طيب خلي بالك من نقطة بقى. لو انا جيت قلت لك الكلمة دي اسمها ايه اللي هي تلوث، هديك 3 ثواني تحاول تنطقها. قلتها بوليوشن مش كده؟ لا يا حبيبي ما اسمهاش بوليوشن. ايه ده يا مستر؟ امال اسمها ايه؟ اسمها pollution. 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 خلاص. يعني هي ما اسمهاش بوليوشن، مفيش الكلام ده. تمام. طيب بعد كده عندك journey ديزل. vision portable. طب ايه الكلام ده يا مستر؟ journey يعني رحله. خلاص. ديزل اللي هو الايه سولار، نوع من انواع حاجه زي البنزين كده بتمشي بيها العربيه. خلاص. طيب vision رؤيه. portable يعني متنقل. بعد كده support دعم او يدعم. ايه ده؟ طب ده في فرق، هي support دي يدعم ولا دعم؟ يعني انا اختار ما بينهم؟ لا هي الاثنين. يعني هي الكلمه تمشي noun وتمشي verb، تمشي الاثنين. بعد كده عندك كلمه balance. balance يعني توازن او بيوازن، نفس الكلام برضو. لو احنا هنتكلم على التوازن يبقى balance، لو احنا هنقول هيوازن يبقى balance برضو. smart transportation يعني النقل الذكي. ايه هو النقل الذكي ده يا مستر؟ يعني نوع من انواع المواصلات. smart transportation نقل ذكي. طيب نيجي بعد كده التعريفات المهمة. تركز بقى، انا قلت لك قبل كده ان احنا عندنا بالظبط كلمة ديجيتال، هي دي اللي انا كنت عايز اتكلم فيها وهي نقطة مهمة جدا. طب كلمة ديجيتال دي مهمة في ايه يا مستر؟ ان انا قلت لك انها بتعتمد على التكنولوجيا. فبص كده يقول لك ايه؟ computer technology instead of paper. يعني ايه؟ يعني حاجة بتستخدم التكنولوجيا بدل بقى ما خلاص نبتدي نعتمد على الورق.
يعني ايه برضه يا مستر؟ يعني احيان كتير زمان كنا احنا اي حاجه عايزين نكتبها على ورق، مع تقدم خلاص بقى مثلا بدل ما امسك كتاب في ايدي ممكن انزله PDF على الموبايل. خد من ده بقى كتير، حاجات كتير قوي بدل ما هي تبقى ورق بدات ايه على الموبايل. طيب وخلي بالك برضه هنا انا عامل لك تكنولوجيا الحاسوب بدلا من استخدام الورق. اي خدمه، كل حاجه مترجمها لك، اي خدمه. طيب نيجي بعد كده اي بوك اللي هو كتاب الكتروني. books you can read on a screen instead of on paper، يعني كتب يمكن قراءتها على الشاشة بدلا من الورق. خلاص زي ما انا قلت لك. لابتوب، خلاص معروف اللابتوب اللي هو portable computer that you use in your lab، تمام، اللي هو الكمبيوتر اللي هو اللابتوب عادي مفيش اي مشكلة يعني، اللي احنا بنقول اللابتوب. خلاص يعني خلي بالك في حتة النطق دي، يعني هتلاقيني انا معاك كده بالحب اقول لك الصح، بس يعني ايه اعرفه، بس ولا ما بينك وما بين صحابك يعني ما تقولش كده، عارف اللي هو ايه. هفكركم بموقف. بص يا سيدي، دلوقتي لو انت رايح تشتري حاجه تقول لي مستر حاجه زي ايه؟ اقول لك حاجه من السوبر ماركت عادي يعني. طيب ماشي، تروح تقول له عايز تجيب حاجه ساقعه، دي اسمها مش عارف اجيب لك ايه، بس عايز احط لك صورتها، ممكن احطها لك مثلا في الفيديو ولا حاجه. دي اسمها ايه؟ هتقول له يا مستر انا عايز حاجه ساقعه مثلا. طب الحاجه الساقعه دي ايه؟ تقول له انا عايز كنز. كنز ايه يا حبيبي؟ كنز يا بابا، استنى بس، استهدى بالله، انت عايز يقول له كنز. طب ماشي، طب عارف انت كلمه كنز دي؟ بص يا سيدي اكتبها لك فين اهي، كانز. طب كانز دي عباره عن ايه؟ هي اصلا اللي انت بتشتريها دي الواحده اسمها كان، اسمها كان واحده. يعني انت بتروح تقول له انا عايز كانز دي ده الجمع اصلا، يعني انت بتروح تقول له انا عايز بقى كتير. قول له طيب ماشي. جالي طالب تاني راح قال لي ايه؟ لا يا مستر انا خلي بالك انا بستخدم حاجه تانية. بستخدم ايه يا حبيبي؟ انا بروح اقول له انا عايز كنزايه. اصلا يعني هي اصلا هي المفروض كان وجمعها كانز، فهو يقول لك انا عايز كنزايه، تمام. يعني ربنا يكون في عون. بس تمام، انا قلت لك الصح، قلت لك ان اسمها ايه؟ اسمها كان، جمعها اسمه كانز. انما بقول لك ايه، احنا بيننا وبين صحابنا هنروح نقول ايه؟ شاطر، بالظبط كده، هنروح نقول كنزايه، كنزات. بص قول اللي انت عايزه، بس بيننا وبين بعض احنا عارفين الصح ان هو مين؟ كانز، تمام. طيب نيجي بعد كده، قلت لك ايه؟ كلمة night mode اتكلمنا فيها، قلنا dark screen setting to protect your eyes in low light. يعني احنا قلنا خلاص ان احنا عندنا dark screen دي ان هي بتحافظ على البطارية، وفي نفس الوقت ايه؟ بقلل الإضاءة شوية علشان خاطر تحافظ على عينيا. فده كده الكونسبت بتاع night mode. طيب دلوقتي احنا عند كلمة smart board. يعني ايه smart board؟ سبورة ذكية، زي ما انا قلت لك قبل كده، أي حاجة يتقال عليها ذكية يبقى في التفاعل ممتازة. خلاص؟ طيب an interactive board used in classrooms، يعني في بعض المدارس وبعض الفصول بيبقى فيها سمارت بورد كده بيضغطوا زي الشاشة وبتبدأ تتفاعل معاهم. وزي ما قلت لك اهو الترجمة سبورة تفاعلية تستخدم في الفصول الدراسية. طيب نيجي بعد كده عندي كلمة تابلت. طبعا كلنا عارفين ان التابلت خلاص عامل زي الموبايل وبنستخدمه في حياتنا اليومية. a portable computer with a touch screen. طيب كلمة ويب سايت موقع إلكتروني. a page on the internet that gives information or lets you do things online. طب ده معناه إيه؟ أي صفحة على الإنترنت، تكتب جوجل مثلا خلاص دخلت على جوجل، تكتب أي موقع اليوتيوب دخلت عليه، خلاص ده كده أي موقع أنت بتدخل عليه اسمه ويب سايت. طيب بعد كده عفوا ندخل على expressions and prepositions. وتخلي بالك خلي بالك ده يعني مهم جدا. يلا بينا check messages. وتخلي بالك انا عامل لك حاجات كده، بص باللون ده، الالوان اللي هي مختلفه، يعني دي موضع اسئله. اصل هو مش هيجي ممكن ما يسالكش في اسئله كده اللي هي الكلمات العاديه وخلاص، لا ممكن يجيب لك سؤال، يجيب لك كلمه يقول لك طب اللي جاي بعدها هي فور ولا ات ولا تو ولا اوف. قول لي بقى انت حافظ؟ عاجبك نفسك وانت مش حافظ كده؟ يبقى نحترم نفسنا بقى ونركز. المهم طيب check messages يعني يفحص رسائل. create a project ينشئ مشروع. طيب do homework بيجي لك كلمات يقول لك انا مش عارف هي الكلمات اللي بتاخد do ولا make. احفظ يا بابا. do homework يعني بيعمل الواجب. طيب play online games بيلعب العاب اونلاين. read an e-book وخلي بالك ما بين البوك والاي بوك. البوك العادي اللي هو الكتاب مفيش اي مشكله. اي بوك يعني ايه؟ اي بوك الاي دي اللي قبلها يعني الكتروني. طب يعني ايه الكتروني يا ابني؟ ما انا قلت لك يا ابني اللي بيبقى على الموبايل بقى، ما تعصبنيش. المهم طيب send a message بيرسل رساله. take breaks يعني ياخد راحه. طيب watch videos بيشاهد فيديوهات. useful for مفيد لي. طيب
think of بيفكر في حاجة. find information بيجد معلومات. lots of كثير من. use laptop يستخدم كمبيوتر محمول. لو أنا بعمل حاجة على اللابتوب بتاعي فأقول إيه؟ I مثلا play some games on my laptop. على الإيه؟ على اللابتوب بتاعي. طيب search بيبحث. طب بيبحث عن حاجة اسمها search إيه؟ search for. per minute كل دقيقة. يعني مثلا I check my phone، يعني أنا بفحص التليفون بتاعي per minute. يعني إيه per minute؟ يعني كل دقيقة. طيب نيجي بعد كده need help، يعني إيه؟ بيحتاج مساعدة. at breakfast عند الفطار. without using، بتخلي بالك من كلمة without معناها إيه؟ معناها بدون. أقول لك حاجة كده، without لما يكون جاي بعدها verb حط الفيرب ده ing. تاني كلمة without لما يكون جاي بعدها verb حط ing. خلاص؟ يعني إيه الكلام ده؟ يجي لي واحد من العيال اللي هي بتبقى شايفة نفسها، على فكرة يا مستر يعني I did my homework، يعني أنا حليت الهومورك بتاعي without studying بدون ما أذاكر. هل رخم، بس هو عمل الجملة صح للأمانة نشهد له. قال لك I did my homework، يعني أنا عملت الهومورك without إيه؟ without studying بدون مذاكرة. فتخلي بالك إن كلمة without معناها بدون بيجي بعدها الverb ing. طب without using بالظبط يعني بدون استخدام. without reading بدون قراءة. without playing بدون لعب. تمام؟ طيب share my digital day يعني أشارك يومي الرقمي. خلاص اعتبر هنا إن في نقطة كده. طيب أشارك يومي الرقمي. بعد كده عندك help with يساعد فيه. run and both يعني يعمل باستخدام كل من. يعني مثلا أنا بشتغل بحاجة فيقول لك إيه I run in both كذا، يعني أنا بعمل باستخدام كل من كذا وكذا. ببتدي أقول بقى الحاجات اللي أنا إيه بستخدمها وأنا بشتغل يعني. طيب take break for يعني بياخد راحة من حاجة. search for قلناها قبل كده برضو إن هي يبحث عن. vision for رؤية ليه. launched its first أطلق أول حاجة لها. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إيه launched أصلا يا مستر؟ مش اللانش ده اللي كان غدا؟ لا ركز لي. there is a difference between lunch and lunch. حسيت بحاجة؟ إيه الفرق بين الاتنين؟ بالظبط عندك هنا حرف زيادة اللي فيها إيه؟ معناها يطلق. يعني ايه يطلق؟ اكنه بيطلق صاروخ مثلا. يعني I launched a rocket انا اطلقت صاروخ. طبعا مش هطلق صاروخ بس انا بقول لك يعني ايه جمله يعني. launch a rocket يطلق صاروخ. انما lunch هنا اللي هو الغداء. خلاص؟ طيب ركز معايا بقى. حبايبي الحلوين المفروض ان انتوا عارفين ان احنا عندنا regular verbs افعال منتظمه، irregular verbs افعال غير منتظمه. طيب عايز ايه برضه يا مستر؟ هقول لك ان انا دلوقتي هديك irregular verbs افعال غير منتظمه. طب معلش كده فكرني يا مستر ايه الفرق او what is the difference between the regular verbs and irregular verbs. The difference is when we use regular verbs يعني الفرق ان احنا لما بنستخدم افعال منتظمه we add d ed ied when we want to change them into the past. يعني احنا لما بنيجي نحولهم للماضي بنضيف لهم d او ed او ied according to the verb يعني على حسب الفيرب اللي احنا بنستخدمه. But if we want to change an irregular verb لو احنا عايزين نغير فعل irregular يعني غير منتظم ساعتها بقى ما ينفعش ارتبط بقاعده. يعني ما ينفعش بقى احط له دي ولا اي دي ولا اي اي دي. ساعتها بيتغير شكل الفيرب كله. مع العلم ان عندي افعال ممكن تلاقي فيها دي ولكن برضو irregular. يعني عندي كلمه زي كلمه hear خلاص بيسمع. طب عايز اخليها في الماضي I heard. تمام. طيب ونضاف لها دي ورغم ذلك هي irregular فتخلي بالك. طب تعالى نشوف كده عندنا فعل زي ايه. عندنا كلمه find يجد الماضي بتاعها found البي بي found. خلاص. طب ايه هو البي بي؟ التصريف الثالث يا حبيبي. التصريف الثالث الشكل الثالث للفعل. اي فعل بيبقى له اشكال معينه. شكله في البريزنت اهو وشكله في الباست وشكله في البي بي التصريف الثالث. طيب هنبقى ناخده برضه في الجرامر يعني. يجي بعد كده عندك كلمه make يعني ايه؟ يعني يصنع. الماضي made البي بي made. طب know يعني يعرف. خلي بالك الكي هنا silent. الكي خد بالك التفصيله دي في الاي pronunciation في النطق. الكي لما يجي بعدها ان ما تنطقش الكي. يا عم اسمع مني الكي لما يجي بعدها ان ما تنطقش الكي. طب عندي كلمه زي دي اسمها ايه؟ اسمها no. طب بص الكلمه دي اسمها ايه؟
ها قول لي كده اسمها ايه؟ ها اديك 3 ثواني. يلا يا سيدي، اسمها نايف. هل هي اسمها كي نايف؟ ده كلام، الكي جاي بعدها ان. طب نايف يعني ايه؟ يعني سكينه. طب ناخد كلمه كمان، ناخد كلمه كمان. عندي كلمه زي دي. طيب الكلمه دي اسمها ايه؟ كينايت. اوعى تقول كينايت بقى، خلاص ما احنا قلنا اي كي بيجي بعدها ان ما بننطقش الكي، اسمها نايت. يا مستر مش نايت يعني مساء. ركز معايا، الكي لو مش موجوده نايت كده معناها مساء، لكن الكلمه دي بتتنطق نايت برضو، ولكن ده كده معنى تاني، مش معناها مساء بقى، معناها ايه؟ معناها فارس. طب مين هو الفارس ده؟ اللي هو بيسوق الايه؟ الحصان. طيب مش عايزين نخش في مواضيع تانية. نو يعرف، نو، نون ده الماضي والبي بي. write يكتب، wrote written، send sent sent، think thought. خلاص طيب. عفوا، ركز لي بقى. السنه دي هيبقى عندك حاجات جديده زي ايه؟ زي السينونيم والانتونيم. طب يعني ايه سينونيم وانتونيم يا مستر؟ يعني المعنى والمضاد. ايه يا مستر ده بقى؟ ده انا ما صدقت يعني خلصت منهم في العربي بقى، وهو زهقان منهم في العربي، هتجيبهم لي في الانجليش؟ ماليش دعوه، عندك في المنهج، مش جايبه من عندي. المهم، حصلت الكلمات دي هتفيدك، خلي بالك، يعني هي عامله زي رصيدك في البنك بالظبط. طب لو انا جيت قلت لك ان انت رصيدك في البنك معاك مبلغ، يلا معاك يلا 10 مليون دولار مثلا، يلا تقول لي الله يا مستر ده حلو قوي. ما هو نفس الكلام في الانجليش، انت عايز تبقى جامد زحليقه في الانجليش، يعني عايز تبقى شاطر قوي بالظبط. هي الكلمات هي دي. طيب دلوقتي عندي كلمات زي ايه؟ كلمه زي كلمه wisely، دي كده السينونيم. نسيت اقول لك ان ده كده السينونيم. سينونيم يعني ايه؟ يعني معناه. synonym خلاص. لو عايز بقى تتكلم معاني synonyms خلاص. طيب وهنا antonyms اللي هو المين؟ شطور يا فوزي، مضاد. تمام، هتقولي مين فوزي؟ اقول لك ما اعرفش. المهم wisely يعني بحكمه، هي sensibly يعني بحكمه. تمام. carelessly باهمال. طب ايه الفرق يا مستر؟ فهمني معلش. مش دي هي معناها دي؟ يعني الاثنين بيساووا بعض، اهم. كل ده بقى بيساووا بعض، تمام. لكن هنا اللي بلون مختلف ده كده المضاد. يعني ايه؟ اديني جمله هقول لك. يعني مثلا زي قلت لك جمله على كلمه wisely، قلت لك مثلا ايه؟ yesterday I acted wisely، انا اتصرفت كده يا مستر، شرفتك يعني في الامتحان انا اتصرفت بحكمه وكله تمام. I acted sensibly يعني بكل حكمه وكل هدوء والدنيا تمام. بيجي واحد تاني، ها يا ابني عملت ايه في الامتحان؟ يا مستر بصراحه كده يعني I acted carelessly يعني انا اتصرفت باهمال بقى. طيب ده كده الفروقات ما بينهم. يلا بسرعه نعدي عليهم كده. amazing مدهش او رائع، wonderful fantastic، والعكس بتاعها normal او ordinary. طيب useful مفيد، helpful مفيد، عكسها useless او unhelpful. طيب protect يعني ايه؟ بيحمي، هي safe او secure يعني ايه؟ يعني هي يحمي، protect او save. عكسها damage يضر او يتلف، وهي برضه harm. طيب connect يعني ايه؟ بيربط حاجتين ببعض، بيعمل بينهم زي لينك كده او connection. connect هي join، هي link. عكسها disconnect. عشان بحب المينيونز، معلش يعني استحملوا الجزء ده مني عشان بحب المينيونز بصراحه. teach بيعلم، هي educate، وعكسها learn. وهنا بقى لازم اقف ليه يا مستر؟ هقول لك ايه الفرق بين teach وlearn. هل في فرق اصلا؟ هقول لك. دلوقتي العمليه التعليميه بتتم ما بين حاجتين، طرفين. الطرف الاول اللي هو التيتشر، الطرف الثاني اللي هو الستودنت اللي هو الطالب. صح كده؟ قول لي صح، ياض هز دماغك قول لي صح. طيب دلوقتي التيتشر ده بيعمل ايه؟ بيعلم ولا بيتعلم؟ لا، التيتشر بيعلم دي بقى يعني تيتش. تمام؟ تيتش بيعلم، وبيعلم برضو يعني ايه؟ يعني educate. تمام؟ طيب انت بقى كستودنت، انت كطالب، انت كده بتعمل ايه؟ بتعلم ولا بتتعلم؟ بتتعلم، يبقى انت كده بتعمل ايه؟ learn. اظن كده وضحنا الفرق بين الاثنين. انا كده تيتشر فبعمل ايه؟ teach. انا تيتشر فبعمل ايه؟ teach. خلاص. وبقى educate يعني بعلم. طب انت كستودنت انت بتعمل ايه؟ learn. بتreceive the information يعني انت بتستقبل المعلومات. learn تتعلم. طيب كلمة reduce بيقلل، هي decrease، عكسها increase يعني بيزيد من شيء.
نيجي بقى لجزء مهم جدا، وده جديد برضو عندك السنه دي، او كنت اخدتوه مثلا في برايم، اخدتوه في ابتدائي، ولكن على حاجات بسيطه. تمام. لكن دلوقتي بقى جزء اساسي عندك، خلي بالك. ايه هو؟ اسمه prefix and suffix. طب يا مستر انا عارف يعني ايه prefix و suffix. ماشي يا حبيبي، تمام، فوق راسي، لكن انا برضو عايز اشرحها علشان خاطر الطلاب اللي ممكن يكونوا ما اخدوش بالهم منها شويه او ناسيينها. فتعال نشوف يعني ايه prefix و suffix. بص يا سيدي، ايه هو البريفكس وايه هو السفكس؟ Can we imagine that we have a word here؟ يعني احنا عندنا كلمة. طيب الكلمة دي هنسميها ايه؟ هنقول ان هي root. مستر، روت يعني ايه؟ روت يعني جذر، بس مالكش دعوه بمعناها. الروت ده زي ما قلت لك جذر، اللي هو اصل الكلمه. روت اللي هو اصل الكلمه، الكلمه في شكلها الاساسي، وهطلع منها سهم كده وهطلع منها سهم كده. رسمه تحفه مش كده؟ طيب روت، دلوقتي هنعتبر ان الروت بتاعنا الكلمه اللي هنشتغل عليها كلمه اسمها ايه؟ اسمها هابي. هابي يعني ايه؟ يعني سعيد. طيب حلو لحد كده؟ طيب دلوقتي الروت اللي هي الكلمه الاصليه دي، اي كلمه ممكن يتحط قبلها جزء ويتحط بعدها جزء. طب الجزء اللي يتحط قبلها بيبقى اسمه ايه؟ بريفكس. طيب الجزء اللي يتحط بعدها اسمه ايه؟ اسمه suffix. إذا أنا عندي الكلمة بيتحط قبلها جزء وبعدها جزء. أي كلمة يا مستر؟ لا طبعا مش أي كلمة، خلاص، في كلمات بتستلزم ده في بعض الأوقات، ودي الجداول بقى اللي إحنا كاتبينها لكم. في كل يونت عندك جزء، وفي كل ليسون كمان عندك جزء، فتركز بقى في اللي أنا هقوله. دلوقتي أنت عندك البريفكس وعندك مين؟ السفكس. تمام؟ طيب كلمة هابي دي سعيد، جيت أنا علمتك النهارده وقلت لك إن في بريفكس هتاخده اسمه un. هو ايه اصلا البريفكس ده؟ البريفكس بيبقى مقطع، ممكن يبقى من حرفين، ممكن يبقى من 3، ممكن يبقى من 4، عادي جدا. مقطع بيتضاف للكلمه يا قبلها يا بعدها علشان خاطر يديني معنى. يعني دلوقتي ركز معايا بس كده وفوق، انا عندي كلمه اهي، خلاص، الكلمه دي وليكن كلمه هابي اللي انا قلتها لك يعني سعيد. ممكن اضيف حاجه قبلها وممكن اضيف حاجه بعدها. ليه؟ لإضافة معنى آخر، ممكن تبقى سعيد، ممكن تبقى غير سعيد، ممكن تبقى السعادة، أيا كان بقى. طب تعالى نشوف. يعني مثلا عندي كلمة هابي، هابي يعني سعيد، لما أضيف لها بريفكس on بقت إيه؟ unhappy، يعني ادتنا معنى جديد اسمه غير سعيد. تمام؟ طيب نيجي لكلمة هابي برضو، بس مش هعمل الواي. ليه؟ لأن السفكس اللي عندي النهارده اسمه إيه؟ اسمه ناس. طب ايه السفكس ده يا مستر؟ السفكس ده برضو مقطع بس بيتضاف بعد، يبقى البريفكس قبل، سفكس بعد. بريفكس سفكس، حاسس ان انا يعني بعمل اشاره مرور. بريفكس سفكس، الكلمه اهي بريفكس سفكس. تمام؟ طيب دلوقتي عندي مقطع ناس. ناس ده لما يتضاف هنا هيبقى هابي ناس. انت جبت الاي دي منين؟ عشان خاطر هابي اخرها واي، فلما باجي اضيف بعدها حاجه خلاص بشيل الواي وابدلها باي. تمام؟ مش قصتنا دلوقتي. هنضيف مثلا ايه؟ happiness. happiness يعني ايه؟ السعاده. فاصبح ان هابي كلمه سعيد لما ضفت لها بريفكس اسمه on بقت unhappy غير سعيد، وضفت لها suffix اللي هو نس بقى اسمها happiness السعاده. دي كده وظيفه البريفكس والسفكس. يبقى لما حد يقف معاك في المدرسه يقول لك هو انت اصلا تعرف يعني ايه بريفكس ولا سفكس، بيحاول بقى يعمل عليك كده سيد زعبله ولا اي اسم ولا حاجه، قول له لا يا حبيبي مستر محمود قالها لي، قال لي البريفكس الكلمه بتبقى واقفه في النص، البريفكس حاجه قبلها بتدينا معنى للكلمه، والسفكس حاجه بعدها تدينا معنى تاني للكلمه، وعلى حسب البريفكس او السفكس اللي مديهولك الكلمه بتروح في معنى مختلف. خليك فاكر ان بريفكس قبل سفكس بعد، خلاص. طب بيتكونوا من كام حرف؟ مش شرط، مالهاش قاعده، ممكن تبقى حرفين 3 4 عادي. ركز معايا. طيب دلوقتي بقى في المقاطع اللي عندك دي، عندك مثلا كلمه ال واي او الحرف مثلا او المقطع ال واي. خلي بالك البريفكس هقول لك عليه والسفكس هقول لك عليه، لكن زي ما انت شايف كده كل اللي بالاحمر ده في الاخر يبقى ده كده بريفكس ولا سفكس؟ هديك 3 ثواني، بريفكس ولا سفكس؟ بالظبط سفكس، طالما جاي بعدها يبقى سفكس. كل ده سفكسز، خلاص. طيب ال واي بتحول لك الصفه لظرف. يعني عندي كلمه وايز، وايز يعني حكيم، بتبقى
wisely بحكمة. use يستخدم، use يعني يستخدم، دي كانت verb أصلا، خلي بالك بتحول لك الفعل لصفة كلمة full، يعني هنا use يستخدم بقت useful بقت مفيد. طيب بعد كده عندك الايه اللي بتكون لك صفة من الاسم، يعني عندي مثلا كلمة digit، digit يعني رقم، خلاص، يعني digit أو digits أرقام. طيب digital شيء رقمي يتعامل بالأرقام، ألا وهي نوعا ما التكنولوجيا. ITY بتحول لك الادجكتيف لناون، الصفة لاسم، يعني عندك كلمة electric، electric يعني كهربي، شيء يعمل بالكهرباء، خلاص، فهي حولت لك بقى الصفة دي لاسم، يعني هي كانت كهربي يعني صفة، بقت electricity الكهرباء ذات نفسها بقت ناون. طيب الاي او ان بتحول لك الفعل الاسم، يعني ايه؟ عندي مثلا كلمة navigate، navigate يعني يبحر. طيب navigation التوجيه او الملاحة. طب ايه الملاحة دي يا مستر؟ عارف لما انت بتسوق العربية دي اسمها driving، القيادة. طب واحنا ماشيين مثلا بالايه؟ بالسفينة اسمها ايه؟ اسمها navigation. طيب الكلمة دي احنا قلناها من شوية، لو انتوا فاكرين ومصحصحين معايا كده قول لي كده كان اسمها ايه؟ شطور، pollution، pollution مش pollution، خلاص؟ طيب دلوقتي يستخدم حرف الجر on مع الأجهزة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مثلا أنا بعمل حاجة على السبورة الذكية، بعمل حاجة على التابلت، بعمل حاجة على اللابتوب، أيا كان بجيب معاها كلمة إيه؟ كلمة on the smart board on my laptop on my tablet. طيب أنا دلوقتي عايز أتكلم عن التكرار، يعني مثلا أنت عملت الحاجة دي كم مرة؟ إيه يا مستر؟ كم مرة؟ طب كم مرة في الإنجليش معناها إيه؟ معناها how often. how often يعني كم عدد المرات عملت الحاجة دي كم مرة، فابتدي يرد عليا يقول لي مثلا إيه once يعني مرة واحدة، twice مرتين، ومن أول 3 بقى ليها اسمين، هنا thrice أو إيه 3 مرات، ابتدي يقول لك مثلا إيه 3 times 4 times 5 times and so on، بيكمل بقى، خلاص. طيب بس إحنا بنسأل بمين؟ بنسأل how often، يعني I use my computer twice a week، يعني أنا بستخدم الكمبيوتر مرتين في الأسبوع. طيب عندي مثلا كلمة من الكلمات دي زي love أو like، الاثنين معناهم ايه؟ الاثنين معناهم يحب او يعجب بشيء. طب يا مستر يعني مفيش فرق بينهم؟ بص هو الاثنين يعتبروا رايحين في نفس السياق، لكن لايك اقل في الشعور شويه. عارف مثلا حاجه دي يعني انا معجب بيها بس ما وصلتش لدرجه الحب، تمام؟ فلاف is more intense، يعني ايه more intense؟ يعني اقوى شويه. لايك اللي هو عجباني قشطه، يعني I like pasta، يعني بحب المكرونه قشطه، يعني معجب مش معجب بيها اللي هو لا I like pasta ده اكل يعني قشطه I like it بحبه قشطه. but I love pasta، love دي بقى حاجه بقى اعلى شويه. خلاص المهم ان الاثنين بيجي بعدها ايه؟ بيجي بعدها verb ing، تمام؟ طيب تعالى نشوف I love ايه؟ watch ولا watches ولا watching؟ فتقول له لا المستر قال لي ان love بيجي بعدها verb ing، I love watching TV every night. طيب قلنا قبل كده ان كلمه bear equal a equal every، يعني كل دقيقه كل ساعه كل يوم كده يعني. He runs 100 meters per minute. طب يا مستر هل ممكن اشيل كلمه بير؟ عفوا، هل ممكن اشيل كلمه بير؟ احط مكانها ايه؟ هل ممكن اشيل كلمه بير واحط كلمه every؟ كلهم صح. every minute يعني كل دقيقه، per minute كل دقيقه، وهكذا. start by و start with. start by يعني مثلا ايه؟ هاكل ايه النهارده؟ I will start by eating pizza، يعني انا هبدأ بأكل البيتزا. start by بيجي بعدها خلي بالك verb ing اهي، start by يعني يبدأ ب verb ing، خلاص؟ يعني مثلا what will you do first؟ يعني ايه اللي هتعمله الأول؟ will you eat or will you study؟ I will start by يعني انا هبدأ ب studying المذاكرة مثلا. الكونسبت بتاعها ان باي بيجي بعدها ايه؟ اي ان جي، وده اللي عايز اوصله لك. باي بيجي بعدها فيرب اي ان جي يبدا بيه. ستارت ويز يعني يبدا بيه برضو بس بيجي بعدها ناون، تمام؟ يعني قاعدين بناكل مثلا، ففي مثلا رايس وفي فيش، رز وسمك، فتقول لي ايه مثلا what will you start with؟ اقول لك I will start with rice، انا هبدا ب rice اللي هو الرز. فstart with هيجي بعدها noun. I start my morning by checking my phone، by يجي بعدها verb ing، وعندي كذلك I start my lunch with salad، هبدا بالايه؟ بالسلطه. طيب عندي كلمه زي كلمه so معناها ايه؟ معناها لذلك احنا هنعمل كذا. طيب بيجي قبلها السبب ويجي بعدها النتيجه. دلوقتي اي سبب بيحصل بعده نتيجه. طب ازاي الكلام ده يا مستر؟ يعني لو انا جيت قلت لك مثلا
I was sick. أنا كنت تعبان. I was sick. أنا كنت تعبان. طب ده سبب ولا نتيجة؟ مش عارف. بس جيت الناحية التانية قلت لك إيه؟ I didn't go to school. أنا ما روحتش المدرسة. يبقى إيه اللي حصل الأول؟ أنا كنت تعبان فبناء عليه أنا ما روحتش المدرسة. فإيه اللي حصل؟ حط في النص كلمة so. I was sick. أنا كنت تعبان. So لذلك I didn't go to school. أنا ما روحتش المدرسة. خلاص؟ فأصبح أنا عندي so بيجي بعدها النتيجة. طب السبب إن أنا كنت تعبان، طب إيه النتيجة؟ إن أنا ما روحتش المدرسة، وهو ده اللي أنا عايز أوصله لك. هنا بيقول لك إيه بقى؟ I always use the night mode so the screen doesn't hurt my eyes. يعني أنا دايماً بستخدم إيه؟ زي ما قلت لك الوضع الليلي اللي هو تخفيف البطارية. So لذلك the screen doesn't hurt my eyes، يعني الشاشة مش بتؤذي عيني. خلاص؟ طيب نيجي بعد كده للجزء بتاع reading. تعالوا بقى نقرا كده مع بعض reading lesson او reading passage الخاصة باليونت بتاعنا. أنا زي ما قلت لك أنا عامل لك اليونت كله، فركز معايا بقى كده في reading. This reading passage talk about a day in my digital life. Someone who is talking, he talks about a day in my digital life، يعني يوم في حياتي الرقمية. طيب Hi everyone, my name is طارق. يعني أنا اسمي إيه؟ طارق. And I want to share my digital day with you. يعني أنا عايز أشارككم يومي الديجيتال اللي هو متعلق بالتكنولوجيا with you، معاكم. خلاص؟ طيب I always start my morning by what? By checking. خدت بالك من حاجة؟ يعني by يجي بعدها verb إيه؟ شاطر ing. يبقى I always start my morning by checking my phone. أنا دايماً ببدأ صباحي كده by checking my phone، بإن أنا بقعد أتفحص تليفوني وأشوف اللي جواه. I usually have 3 or 4 messages. يعني أنا في الطبيعة بيكون عندي usually يعني عادةً، يعني شيء معتاد عندي، يعني كل يوم بصحى الاقي 3-4 رسائل from my school friends، من صحابي بتوع المدرسة. Sometimes أحياناً my cousin from Algiers sends me funny pictures. يعني أحياناً cousin ده قلت لك قبل كده اللي هو ابن عمي، ابن خالي، بنت عمي، بنت خالي، بس هو هنا ذكر لك إيه اللي هو ابن عمي من الجزائر. Algiers دي دولة الجزائر، خلي بالك. ماله sends me funny pictures، يعني هو بيبعت لي رسائل funny مضحكة. نيجي بعد كده قلت after breakfast I either use my tablet to search for news. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بعد الفطار انا بستخدم التابلت بتاعي عشان ابحث عن اخبار. My favorite sites show me interesting stories. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لك ان الفيفوريت سايتس، المواقع المفضلة بالنسبة لي، بتظهر لي قصص interesting about what؟ about يعني عن. طب عن ايه؟ animals، عن الحيوانات. and space والفضاء. I never eat without looking. عارف انت لما تكون مثلا جايب فيديو وانت قاعد كده بتاكل؟ طب ده ايه؟ عبارة عن ايه؟ ساعات بتبقى زهقان، اللي هو انت مثلا ايه؟ لا انا مش هبدأ اكل غير لما الاقي حاجة اتفرج عليها. نفس الفكرة بقى، ما هو ده بقى جزء من حياتنا. فهو بيقول لك ان اليوم بتاعي بقى ديجيتال دي، يعني بقى يوم بستخدم فيه الانترنت طول الوقت. فبيقول لك I never eat without، يعني عمري ما باكل بدون looking at something on my screen. يعني انا عمري ما هاكل كده خلاص جايب اكل والاكل هيبرد، لا معلش مش هاكل، لازم الاول الاقي فيديو اتفرج عليه. I know it's not a good habit. يعني وانا عارف ان دي مش عادة جيدة، بس خلاص انا بقيت متعود على كده. At school we sometimes use the smart board. زي ما قلت لك smart board يعني هي سبورة عادي لكن smart بتتفاعل معاك وانت بتتفاعل معاها. طيب بستخدم السمارت بورد فين؟ In our science class، في الحصة بتاعت الساينس. Our teacher shows us amazing videos. يعني التيتشر بتاعنا او التيتشر بتاعتنا، على فكرة كلمة تيتشر دي مهمة قوي يا اولاد. يعني في ناس كتير عندها اعتقاد كده ان كلمة تيتشر بتستخدم للميس بس. ليه؟ عادي تيتشر، مستر، ميس، تمام يعني. فبالتالي our teacher shows us amazing videos. خلاص؟ يعني التيتشر بتاعي او المدرس بتاعي او الميس بتاعتي عادي جدا ماله؟ راحت فين؟ shows us بتورينا amazing videos about planets، يعني فيديوهات رائعة عن البلانيتس، الكواكب and animals والحيوانات. I love watching them. أنا بحب أتفرج عليهم. خلي بالك من الحاجات اللي بنورها لك دي عشان مهمة. love دي بعدها ing. We also use computers in our computer class. إحنا برضو بنستخدم الكمبيوتر في حصة الكمبيوتر twice a week. فاكر الأرقام؟ قلت لك twice دي يعني إيه؟ مرتين. I'm learning to type faster. يعني أنا بحاول إن أنا أكتب بسرعة. I can type 25 words per minute. يعني إيه per minute؟ في الدقيقة. Now
دلوقتي. خلاص؟ طيب after school بعد المدرسة I always do my homework first. يعني بعد المدرسة أول حاجة بعملها الهومورك. I usually search for information. يعني أنا دايماً أو عادةً ببحث عن معلومات on my laptop على اللابتوب بتاعي. When I need help with my projects يعني لما بحتاج help بالمشروعات بتاعتي my favorite website has lots of useful information. يعني إيه؟ الفيفوريت ويب سايت بتاعي الموقع الإلكتروني بتاعي بيبقى فيه معلومات مفيدة for students للطلاب. طيب نيجي بعد كده بيحكي لك بقى بقيت يومي بيقول لك ايه in the evening I sometimes play online games. يعني بالليل بقى احيانا بلعب العاب online with my friends مع اصحابي. We usually play for an hour او for 1 hour بنلعب لمدة ساعة. Then we stop بعد كده بنوقف. My parents always remind me يعني عادة والدي بيفكروني to take breaks from before bedtime. يعني مثلا ان انا ايه بيفكروني دايما والدي هم اللي بيفكروني قلت لك remind و remember بيفكروني ان انا اخد ايه زي بريك كده before bedtime ان انا اريح خلاص قبل الايه وقت النوم. I often read e-books on my tablet. يعني انا في معظم الوقت often معناها معظم الوقت يا شباب بقرا كتب الكترونيه خلاص on my tablet. وزي ما قلت لك قبلها حرف الاي يبقى ده كده شيء الكتروني فبالتالي التابلت يعني مش كتاب حقيقي. هو كتاب حقيقي بس موجود على التابلت قصدي مش كتاب تمسكه في ايدك يعني. I love adventure stories but I always use night mode so the screen doesn't hurt my eyes. يعني أنا بحب قوي مغامرات القصص بتاعت المغامرات لكن أنا دايما بستخدم النايت مود اللي هو الوضع تخفيف الإضاءة so the screen doesn't hurt my eyes عشان الشاشة ما تأذيش عينيا. I think technology is an amazing thing. يعني التكنولوجيا دي حاجة واو سوبر but I'm learning to use it wisely. يعني أنا بتعلم إن أنا أستخدمها wisely. يعني إيه wisely يا شباب؟ بحكمة بستخدمها واحدة واحدة عشان ما أضرش نفسي ولا أضر غيري. What about you؟ طب وأنت؟ How do you use technology in your day؟ إزاي بتستخدم التكنولوجيا في يومك؟ دلوقتي بقى وقت الحل. تعالوا بقى نحل يا شباب كده وتعالى نشوف الصح هنعمله صح ليه والغلط هنعمله غلط ليه. خلي بالك قبل كل سؤال انا هديك ثانيتين 3 تحل كده بسرعه خلاص او هحاول ابطئ نفسي عشان انت تلحق تحل. اعتقد خلاص الشاشه قدامك انت زمانك حليتهم كلهم يعني. Don't sit too close to the يعني اوعى تقعد قريب من الاي. It hurts your eyes ان دي هتأذي عينك. طيب اكيد ملهاش علاقه بالدور الباب ملهاش علاقه بالويندو الشباك ملهاش علاقه بالفان المروحه تبقى ايه screen. يعني don't sit too close to the screen ما تقعدش قريب قوي من الشاشه عشان هتأذي عينك. Please من فضلك me to bring my science book tomorrow. من فضلك افتكرني ولا فكرني اجيب كتاب الساينس بكره. ها احنا قلنا طبعا ask ولا call خلاص بس تصدق يعني هنا تنفع call me to bring my science book tomorrow لكن في السياق او في المنهج بتاعنا او في الكونتكست اللي احنا كنا بنقراه هو عايز هنا يفرق لك ما بين remember و remind. فهي هتكون ايه؟ هي تنفع remind ذكرني فكرني. remember يعني يتذكر مش تذكرني لا فكرني في فرق. I turned on the A to read in the dark room. يعني ايه الكلام ده؟ انا شغلت ايه عشان اقرا في الدارك روم. الاوضه بقت ضلمه خلاص يا شباب. طيب فالنور طالع من الشاشه هيتعب لي عينيا فبشغل ايه عشان اخفف الاضاءه؟ بالظبط كده نايت مود علشان اريح عينيا تمام. انما airplane مود مالهاش علاقه ولا brightness ولا sign كل ده بعيد عن الموضوع. This story is very what? I don't want to finish it. يعني القصة دي مش عايز أخلصها يا عم. طب هي لو حلوة ده أنا هبقى عايز أكل الكتاب أكل كده لأن هي تحفة جميلة جدا عايز أخلصها يا لهوي تمام. لكن يا عم لا أنا زهقت مش عايز أقراها ولا عايز أخلصها معنى كده إنها boring. boring يعني إيه؟ يعني مملة خلاص. طيب my brother watches cartoons on his every night. يعني brother ده اخويا بيتفرج كرتون on his دي ملكيه خلي بالك على الايه بتاعه خلاص كل ليله. طبعا مش على الكتاب مش بيتفرج على الكتاب ولا بيتفرج على الباج على الشنطه. طب واحد يقول لي ايه طب ممكن يكون بيتفرج على التي في بس هو يقول لك on his يعني اخويا وبيتفرج على كرتون يعني اكيد صغير التلفزيون مش ملكه يعني
خلاص يقول لي مثلا ايه، يجي واحد ظريف يقول لي ايه يا مستر طب انا اخويا كبير والتلفزيون بتاعه بيحب يتفرج على كرتون، طب خلاص يبقى اعملها تي في. طيب المهم انها مش تي في، هي ايه؟ تابلت. He bought a new watch from the electronics shop. واحد يجي يقول لي ايه واتش يا مستر يعني يشاهد، اقول لك صح انت ولد ممتاز جدا، لكن برضو ضيف لحصيلتك اللغويه ان كلمه واتش معناها ساعه، الساعه اللي بتلبسها في ايدك. خلاص طيب يبقى هو اشترى new a watch from the electronic shop digital، لان هو الكترونيك يعني له علاقه بالالكترونيات والتكنولوجيا يبقى ديجيتال. خلاص طيب عفوا. They do exercises every morning before classes begin. قبل ما تطلع الحصه بتاعتك في الفصل الصبح في الطابور صفا بتقعد تعمل كده ومش عارف ايه وتمرينات وواحد واثنين والكلام ده. طب ده كله اسمه ايه؟ اسمه تمرين بدني للجسم. يعني ايه؟ يعني physical. طب ايه الكلمات التانية؟ final يعني نهائي مالهاش علاقة، mental يعني ذهني او عقلي، طبعا ما بنعملش كده الصبح. خلاص bad يعني سيء فمالوش علاقة بالقصة دي يعني، ولا ده كله غلط يعني، هي physical. My mom reads me a story، يعني ماما بتقرأ لي story، بتقرأ لي قصة before ايه every night، قبل ايه كل ليلة. عارف لما مثلا وانت صغير كده ماما تقرأ لك حدوتة، فاكر؟ bedtime، قبل البيت تايم يعني قبل وقت النوم. طيب a tablet is useful is a useful electronic aid، يعني التابلت ده useful electronic aid حاجة مفيدة والكترونية يعني تكنولوجية ايه for students للطلاب. هل هو مثلا نوت بوك؟ هل هي نوتة اللي بنكتب فيها كل حاجة؟ لا طبعا. هل هو بنسل قلم رصاص؟ التابلت قلم رصاص؟ لا طبعا. dictionary what is a dictionary اللي هو القاموس. خلاص طيب انما هي مين؟ device. device يعني جهاز يا شباب. The teacher used that to show us a grammar video، يعني التيتشر استخدم ايه عشان يورينا فيديو للجرامر؟ تفتكر كده استخدم ايه؟ استخدم سمارت بورد، سبورة تفاعلية. تمام. We found the school's results on the yesterday، يعني احنا لما ان شاء الله تدخل جامعة او في بعض المدارس من دلوقتي عشان خاطر تجيب النتيجة تعمل ايه؟ تدخل على موقع الكتروني، موقع الخاص بالمدرسة. زمان كنا احنا نجري على المدرسه ونروح ونستنى بقى النتيجه على ما يدوها لنا ومش عارف. لا دلوقتي خلاص وانت قاعد في بيتك بتبحث كده النتيجه بتجيلك. طيب ده اسمه ايه؟ ويب سايت، موقع الكتروني. طيب helps students learn faster and have more fun. مين اللي بيساعد الستودنتس ان هم يتعلموا faster؟ learn يتعلم، مش احنا قاعدين نفرق ما بين كلمه teach و learn يتعلم، يتعلم اسرع. خلاص and have fun ويستمتع. ايه اللي بيساعدنا على كده؟ التكنولوجيا. I prefer reading، انا بفضل reading. خلي بالك ان كلمه prefer افضل ويجي بعدها verb ing. خلي بالك من دي، بحب انا كده اركز على البانكتويشن سوري البرونسيشن النطق، او مثلا ايه الحاجات اللي فيها جرامر في النص كده لما بتقابلني حاجه بحب برضه اذكرك بيها يعني. I prefer reading يعني انا بفضل قراءه ايه؟ because it's easy to carry، لان ده سهل ان انا اشيله. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي زمان لما احنا كنا مثلا في الكليه فكنا بنمشي كده ومعانا مثلا ايه 60 كتاب كده ومش عارف ايه، او بلاش انا يا سيدي ممكن مثلا اخواتنا او مثلا ابهاتنا او كانوا يمشوا بكتب، لكن مع التطور مش محتاج امشي بكتب. ليه؟ لان كل الفايلز موجوده، كل الكتب موجوده على الموبايل دلوقتي، خلاص الموضوع بقى اسهل كتير. فبيقول لك يعني انا بفضل القراءه. خلاص ايه؟ لانه سهل انك تشيله، هو مش شايل كتب بقى، هو شايل موبايله بس، يبقى الاي بوك. طب ايه هو الاي بوك؟ اللي هو الكتاب اللي موجود على الموبايل، الكتاب اللي موجود على الموبايل، فهو شايل الموبايل يعني خلاص مش قصه يعني. He turned on his what to watch a science video online، يعني هو شغل الايه عشان يتفرج على فيديو على النت، هو شغل اللابتوب. She writes about her daily school life online، يعني هي كتبت ايه عن daily school life يعني الحياة اليومية خلاص بتاعتها في المدرسة. كتبت ده فين؟ اونلاين، يعني كتبته على النت. طب ايه هو اللي كتبته اصلا؟ بوست. عارف لما تكتب بوست على فيسبوك مثلا؟ فهو ده بلوج. طيب حاجة زيها يعني this speaker is what so you can take it anywhere، يعني السبيكر السماعات دي عادي على فكرة هي كذا فتقدر تشيلها في كل حتة. طب قلت لك ان هي الحاجة المحمولة اللي تقدر تتحرك بيها في كل مكان، يبقى الحاجة دي بنقول عليها ايه؟ بنقول عليها portable. is a page on the internet يعني صفحة على الانترنت to find or do
things، يعني صفحة على النت بتقدر ان انت تلاقي عليها حاجات او تفعل عليها حاجات اللي هي ويب سايت. طيب خلي بالك نرجع تاني، يعني انا ماشي على اساس ان الكلمات التانية ملهاش علاقة اصلا بالموضوع، لكن في الطبيعي انت من حقك تسأل طب هو مثلا السؤال ده كان غلط ليه؟ طب هو السؤال ده مش عارف ما ينفعش فيه كده ليه؟ يعني مثلا سؤال زي ده document يعني وثيقة ورقة كده في ايدك، picture صورة، بيقول لك page صفحة على النت. صفحة على النت هل هي صورة؟ لا. هل هي لابتوب؟ لا. ويب سايت موقع الكتروني. طب بعد كده a dark screen setting to protect your eyes، يعني لما احنا بنعمل dark screen الشاشة بنعمل النايت مود اللي فيها اللي قلت لك عليه to protect your eyes عشان يحمي عينك at night في الليل. it's called ايه؟ ده اسمه ايه؟ اسمه night mode. طيب A means a small computer. ايه هو ال small computer you carry انت بتشيله and use in your lab وبتستخدمه في المعمل بتاعك او المكان اللي انت رايحه، اللابتوب بالظبط كده. A book you read او a book you read on a screen not paper. كتاب انت بتقراه not paper مش ورقي is called ايه؟ انا قلت لك كتاب على الموبايل اسمه e-book. خلي بالك الحل الكتير هيفرق معاك. طب هيفرق معايا في ايه يا مستر؟ هتلاقي حاجات بتتكرر، هتلاقي نفسك بتحفظ وانت مش دريان. يعني انت لو قاعد مركز على اول الحصه خلاص هتلاقي نفسك حفظت بقى الكلام ده. means an interactive board يعني سبوره interactive تفاعليه used by teachers مستخدمه من قبل التيتشرز in classrooms في الفصول. طب ايه هي بقى؟ قلنا السمارت بورد. طيب كمل حل. خدت بالك من الاسئله؟ في اسئله كتير، تدريبات كتير جدا، ده كل ده احنا في lesson 1 و 2 لسه. The trip to the zoo was really wet and fun. الرحلة للزو كانت ايه وفن؟ كانت amazing، كانت تحفة. طيب he spends his money يعني هو بيصرف فلوسه very ايه and doesn't waste it لا يضيعها. waste يعني يهدر. هو قال هو بيهدرها؟ لا هو قال ايه؟ doesn't، هو قال مش بيهدرها. خلاص يبقى هو بيصرفها ايه؟ wisely يعني بحكمة. طب بعد كده I use my tablet to read adventure stories. أنا بستخدم التابلت بتاعي عشان أقرأ adventure stories يعني قصص مغامرات. and إيه أونلاين وإيه أونلاين؟ ركز بقى كده. خلاص؟ طيب search. إيه هو السيرش؟ ببحث أونلاين، بستخدم التابلت علشان خاطر مغامرات، قصص مغامرات وعشان أبحث. You should your homework before giving it to the teacher. يعني أنت المفروض تعمل إيه في الهومورك قبل ما تديه للتيتشر؟ المفروض إن أنا أعمل له check. يعني ايه تشيك؟ يعني افحصه، اكيد مش هنضفه ولا هكسره ولا هغادره. ركز كده يا فوزي. The science teacher gave us 5 interesting what today. يعني مستر الساينس ادانا 5 ايه interesting today، ادانا 5 facts. طب facts يعني ايه؟ يعني حقائق. وتركز بقى في الكلمات دي عشان خاطر هتلاقي كلمات بتتكرر فلازم تركز عليها. دلوقتي ندخل على سؤال 27، سؤال رقم 27 بيقول لك ايه؟ I always turn on my before online classes. يعني انا دايما بشغل الايه قبل الكلاسز اللي بتكون اونلاين، يعني قبل الحصص اللي بتكون اونلاين بشغل مين؟ بشغل اللابتوب. طيب question number 28 بيقول لك we eat 3 healthy. احنا بناكل 3 healthy. 3 يعني 3 وhealthy صحي. ايه هو اللي بتكلم عليه؟ بيقول لك every day كل يوم. طب معلش يعني can you clarify it؟ يعني ممكن توضحها؟ قال لك البريكفاست واللانش والدينر. خلاص احنا اخدنا كلمة اسمها ايه؟ اسمها meals يعني ايه؟ يعني وجبات. طيب that website is very what for science and computer homework. يعني الموقع ده بيكون ايه للساينس للعلوم and computer homework والهومورك بتاع الايه الكمبيوتر برضه. طيب بيكون useful يعني مفيد. هل الموقع ده هيكون بورينج؟ لا. strong قوي؟ لا طبعا لا برضه. sad حزين؟ برضه لا. فبيبقى useful يعني مفيد. طيب question number 30 سؤال رقم 30 بيقول لك I enjoy reading. برضه تخلي بالك ان كلمة enjoy جه بعدها ايه؟ جه بعدها verb ing. يعني قلت لك ان لو في نقطة فيها جرامر حتى لو انا بحل كلمات هقول لك هنت كده عليها. I enjoy reading يعني انا بستمتع بقراءة الايه؟ stories because they are full of action. لان هي مليئة بالاكشن والاحداث ومين راح ومين جه وعملنا وسوينا. طيب انا عندي poems يعني قصائد ملهاش علاقة بالموضوع. طيب قصص كوميكس يعني كوميدية؟ برضو لا. طيب عندي magazines مجلات؟ برضو لا. adventure
يعني ايه adventure؟ يعني مغامرة. طيب يبقى القصة بتقول أو السؤال بيقول I enjoy reading، أنا بستمتع بقراءة أنهي قصص؟ adventure stories، يعني قصص المغامرة because they are full of action، لأن هي مليئة بالأكشن. طيب ودي كانت نهاية حلقتنا النهاردة، أتمنى تكونوا استفدتم يا أولادي. ده كان بداية شرحنا كده lesson 1 و 2 في unit 1 للصف الأول الإعدادي. أتمنى يكون الشرح كان سلس ومفيد. يعني آسف لو كان الفيديو طويل شوية أو لو كنت مثلا استرسلت في حاجة، ولكن حاولت بقدر الإمكان إن أنا أبسط لك المعلومة وأحاول إن أنا ألم لك كل حاجة. يعني شكرا جدا لوقتكم وشكرا لمشاهدتكم، وأشوفكم في فيديو جديد وإحنا بنشرح الجرامر بتاع unit 1. وعايزكم بقى جاهزين كده وتاخد معايا كده ورقة وقلم وتبتدي تكتب ورايا الملاحظات اللي هقولها لك. Thank you for watching. Goodbye.